Voilà. Voilà. هيا منها pause ومنها ت nettoyer كلش. لازم نحوس على cycliste parce que ال vélo roue à l'arrière فيها problème. Je suis pas توباب ودينا كيما نتوما. Rayon تاع ال roue à l'arrière طرطق، واحد راهو ي bouger وال roue راهي تفالي، راهي يدير هكا. انا لازم نحوس على cycliste باش نخدموها rapidement ونكملو طريق. الا ما لقينا cycliste نخدموها حنا وخلاص، ما فيهاش حل. انا نخدموها حنايا. هيا منها pause ومنها ت nettoyer كلش. Pause ذاك Pause و طيبنا قهوة، طيبنا قهوة. كاينه قهوة هاي كافي توبا. هيا نقي تريقنا ان شاء الله. سبا وصلاح من نزيد نلقي هذه. انا حابسين في ال virage هذا. مزيان صاحبي mécanicien تاع فيلوات. قطعك والله غير تاعك تعلمت بزاف فيها. غير تاعي اللي صرا لها مشكل، تاعك jamais صرا لها مشكل. طيحه يرحم والديك والله واحد. ال vélo تاعو jamais صرا لها مشكل، jamais. خطره واحدة انثقبت وانا jamais ثقبت لي صح. اربع مرات انا jamais ثقبت. Dérailleur يا السلسلة يا roulement يا l'axe يا ال rayon، كل نهار حاجة. هو تاعو سبحان الله jamais ما صرا حاجة. الحاجة واش راكي مليحة؟ صحتك بخير؟ حياتك بخير؟ والله غير الحمد لله. فريناها عاود rayon، فمشينا عاودت الزنبولي عاودوها ولا الكحل هذا كان مكسر، عاودت زيرت الاخرين كاع normalement راهي مريقله دوكا. وزدت profit يت nettoy يت كاع السلسلة، nettoy يت كلش، كانت مخلطه بالصابله تاع البارح ال vent sable. ورانا في القرية هذه الصغيرة ودوك نكملوا طريقنا ان شاء الله. هكا شحال قعد لنا والله ما على بالي ن pédaler وخلاص. اللي على بالي انه بقى لنا على الحدود حوالي 400 كيلومتر ولا 380 كيلومتر ان شاء الله، واحد 3 ايام هكذا كل 4 باش نلاحقوا ان شاء الله. بسم الله. السلام عليكم. السلام عليكم. انا خرجت دوكا من المدينة هذه 3 ايام وحنا خارجين. ايوا ان شاء الله ما يصعبوها لناش برك، لازم ن avancer و ال maximum باش ما يصعبوها لناش في الحدود. لحد الان الحمد لله ما حبسنا حتى barrage، حبسنا حتى policier، ما حبسنا حتى gendarme، الحمد لله. ان شاء الله تفوت سلامات. هذا ما والله قلبي كاع في الحدود، قلبي كاع في الحدود. افيكي وين باتو خلي هاد البلاصة مليحة. باتو هنا اليوم، طريقي منا بعدنا شوية برك على الطريق، نديرو les tentes لهنا. اسمع هاد العفسة شفتها قبيلة وستنا يطلع ال vélo ديالي، شفتها هادية تاع النمل، غادي نشوفها غير في التلفزيون. شفتها قبيل في الطريق. هذه تاع النمل. هذه كاع نمل، شفتها قبيلة في الطريق و كيما اللي مضارين نشوفوهم في التلفزيون. سبحان الله. رقده هايلة. شعلوا النار باش تقهواو. ماشي كي تكون تشوف بال vélo تحرك خو كيف حالك تاكل بالي وتعشينا بكل البارح مع المغرب يعني. انا 11 ونص 5 انايا 11 connexion 5 طلعت لي story هذاك. طلعت لي story 5 تاع الصباح. ايه انا تاع قلت لك مش ما تروحش ال connexion عندي بصح تكوبا فيه وخلاص تروح وتجي. والرواية تاعك ما حبيتش تسكت البارح في الليل حتى طفى التليفون وقيله. voilà عاود شعلتها دايرها بروغراميها دايرها نص ساعة. ودي واش من نص ساعة نقول لك عاود زدت بروغراماتها ما رقدتش. انا سمعتك تشخر، سمعتك تشخر 11 ونص. انا واجد هو دائما في المطار. ايه راك كاع من قبل تجري قبل دير هذه، نشوف فيك تجري ودير فيها. دائما الوطا ها مازال انا واجد وهو مازال واجد. والله خا نشوف فيه يجري وانا نجي دور نسويق شي يقول لي والو ريح ريح اصبر شوية. دائما الوطا. فهمتك على واش قبل دير فيديو. نشعل ال GPS. اليوم نسيو نمشيو كاش 150 كيلو باش نوصلو غير غدوه زعما نوصلو للحدود. بالك نديرو حتى 300 بقى هو كاين 360 كيلو ولا 350 واحد 3 ايام هكذا باش نلحقو الحدود ان شاء الله. ورانا مديمارين ورانا خارجين دروك خارجين بالطريق منين دخلنا البارح. كالعادة نحبسو في قرية نضربو كافي توبا. كافي توبا هذه قهوة بالخلطة تاعهم. السلام عليكم. السلام عليكم. كافي توبا. كافي توبا واه. سوبر. قلت لكم كافي توبا هذه تلقاهم يبيعوها كاع ويسقاو بها كاع صباح. كافي توبا تجي حارة شوية شغل فيها زنجبيل بصح والله ما يبانوش فيها. قالوا لي déjà ونسيت. كباب زنجبيل على بالي. قلت له اخترت est-ce que زنجبيل قال لي لا. خلاص بعد نحوس عليها ونقول لكم شنو دير 50 فرنك حوالي 2020 دينار جزائري 2000 فرنك. هذه والله غير تنفع بزاف، وما تشرب شوية ما بارد parce que سخانه بزاف. هذه عطاها لي واحد الانسان، راني درت Alger تمنراست à pied، عطاها لي في منيعه، والانسان هذا من غردايه. يا خويا الا تشوف فيديو هذه هاي تبعتني حتى لافريقيا وبارك الله فيك. البنام 620. نعطيكم كاع وحده وحده. اصبر خلصوا السيد. عندك صرف؟ كاميرا واو واو. Yeah? Hello. How are you? Where are you from? From Algeria. Algeria? Yeah. What? Yeah. Argentina. Argentina? Eh. Okay. No, tengo banana. English, English. Spanish, but Spanish, not speak English. Little English. Yeah. The people here no speak English. España, Guinea, la frontera, España, Marruecos. Senegal, Gambia y la frontera con Guinea Conakry. Guinea Conakry. Y now, again, the same way, go to Spain. How many kilometers for Guinea Conakry? For frontier Conakry? 3000. Sí. South of Spain. Wow. Huh? Now go to. You are superhero. Yeah. No sabía tanto kilómetros. Wow. How old are you? How? How old are you? 4 day? No. How old are you? Sorry, my English is. Lera, yes. My name. No, your name. Mauricio. Mauricio. And you? Milord. Milord. And me Zaza. Zaza, yeah. Okay. 4,000. 4,000, yeah. Pero for the coast? Yeah. In the Atlantic coast? Yeah, in Mauritania. Mauritania, In Mauritania. The same. Algeria, Mauritania, Senegal. Pero Mauritania. Exactly, yeah. So you cross the desert in the middle of desert. In the middle, yeah. You crazy. This is hard. No, it's not crazy. No, it's not crazy. It's easy. Pero the small village is between small village is more long. Yes, it's maybe in 100, 200 kilometers. Oh man, claro, I see you. The stuff is big. Yeah, it's big. Yeah. Big and. And now go to artisanal. This I make this. You are making. The bag shop, but فهم l'Algérie The Vikings. Trip is not long trip. Bueno, My trip is around Africa. Excellent, excellent. Thank you. Thank I you love so this much. life. I love this life. Thank you Maybe, so much. maybe after in my life, no work, nothing, and go And go in my travel. bike, travel. Yeah. Good luck. Bueno, good Good luck, luck. chicos. Good, bon route. Bon route. Bonne route, bon courage. بسلامة بسلامة. طريق سلام. شو هنا؟ سي شحال plat. شوفوا يبان لك نحشم ناكلو في la ville هادية. الحفلة روز بالحوت 20 mille plat، هذا يدير 20 mille، même pas 18 mille دراهم، 18 mille، وهذه 18 mille كيف كيف. بنين بنين، ذقتو déjà. هو مش ياسر. كان هو جاي. Kenn nangu nee na bu 2000 moo ko nekk am na 5000. هادو الدراري صغار تختنوا اليوم، على حسب واش فهمني السيد، كي تختنوا يوقفوا هكا الطريق بتشحيحه باش الناس تحبس تعطي لهم دراهم. السلام عليكم. من هو؟ صح، صباح اللي شفناهم ماشي هكا.